الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 16 من أغسطس. صباح اليوم تتسع خريطة التحركات الروسية على عدة جبهات، من جنوب دوبروبيليا وجنوب دونيتسك إلى أوريخيف وكراماتورسك وخاركيف. في محور دوبروبيليا تمكنت القوات الروسية من السيطرة على إحدى المناطق في محيط المدينة بالتزامن مع عمليات اختراق من محور جديد للمدينة. وفي جنوب دونيتسك القوات الروسية واصلت تقدمها، وعلى جبهة أوريخيف ومن المحيط الغربي لهذه المدينة الوحدات الروسية تواصل التحرك غربي الجبهة. وكذلك الأمر عمليات التقدم في جبهات كراماتورسك وفي جبهات خاركيف، حيث تحركت القوات الروسية في اتجاهين إضافيين. تطورات لا تقع على محور واحد، بل تظهر في مناطق متباعدة من الجبهة. لكن السؤال هو، هل نحن أمام سلسلة تحركات موضوعية متزامنة كالعادة، أم أن الضغط فعليا على أكثر من جبهة في وقت واحد؟ أتمنى أن تبقوا حتى نهاية الفيديو كي لا تفوتكم أي معلومة، ورجاء لا تنسوا مشاهدة الأصدقاء والدعم القناة على اليوتيوب وزر شكرا. ودعنا نبدأ مباشرة من جبهة دوبروبيليا. استطاعت الوحدات الروسية العاملة في جنوب مدينة دوبروبيليا من السيطرة على منطقة كراسنويارسكي. التقدم الروسي كان على كامل هذه المساحة أمامكم باللون الزهري كما تشاهدون. هذا التقدم بلغ 3.17 كيلومتر في هذا الاتجاه بعرض 1.62 كيلومتر. عملية التقدم الروسية في هذا الاتجاه لم تكن الوحيدة، وعند هذا الحد فالاختراق الروسي لمدينة دوبروبيليا بدأ من الجهة الجنوبية كما تلاحظون. والوحدات الروسية استخدمت هنا يمكن قول أحزمة الأشجار الموجودة على طول هذه المنطقة، وما تشتهر به يعني أوكرانيا وطبيعة الأرض في أوكرانيا، حيث تساعد على القيام بعمليات اختراق والاحتماء من الدرونات في هذا الاتجاه. دخلت القوات الروسية وتعمل على الضغط بشكل أكبر على المدينة. اليوم لدينا عدة أمور. لدينا يمكن قول الآن قوات روسية تحاول التحرك في الشمال، قوات روسية تسيطر على هذا المرتفع الموجود هنا وتعمل على الضغط باتجاه القوات الأوكرانية في وسط المدينة، وقوات روسية تعمل في الجنوب الشرقي ومن الجهة الجنوبية وتعمل على السيطرة على هذه المنطقة لتسهيل الحركة الروسية ونقل القوات على طول هذا الخط الأصفر هنا ليصبح خط إمداد للوحدات الروسية إلى داخل المدينة. وبالتالي هذا يساعد القوات الروسية في عملياتها العسكرية داخل المدينة. بالنسبة للسيطرة الروسية على يمكن قول داخل مدينة دوبروبيليا، ما زالت 13.92%. لا تزال القوات الروسية تعمل على أن يكون هناك مساحة سيطرة إضافية، ولكن تذكروا دوما يجب تأمين المحيط، يجب العمل في أماكن معينة لتصبح الظروف مؤاتية أكثر وتساعد أكثر في نطاق العمليات. في محور جنوب دونيتسك الوحدات الروسية شنت هجوما مضادا تمكنت على إثره من السيطرة على كامل هذه المساحة باللون الزهري. طبعا القوات الروسية سيطرت على هذه المنطقة بعمق 1.17 كيلومتر بامتداد 1.74 كيلومتر. ولكن لنفهم الحالة قليلا، لأن البعض ربما لا يدري ما الذي يجري هنا. القوات الأوكرانية شنت هجوما واسعا تمكنت على إثره في الفترة الماضية من السيطرة على عدد من البلدات بهذا الاتجاه. الجيش الأوكراني وصل إلى حدود النهر كما تشاهدون عند هذه الخطوط باللون الأزرق، وتجاوز بعضها وانتقل إلى الضفة الشرقية. القوات الروسية بدأت بشن سلسلة من الهجمات الموجودة في المنطقة هنا، كانت قد أدت إلى استعادة السيطرة على ألكسندروهاد، وطبعا اليوم إلى استعادة السيطرة على هذا الجزء. يبقى السؤال الهام الذي يطرح نفسه في هذه المعركة: هل ستستطيع القوات الروسية استعادة ما خسرته والعودة مجددا والانطلاق نحو مقاطعة دنيبرو؟ نحن هنا نتحدث هذا الخط الزهري الذي تشاهدونه هو حدود مقاطعة دونيتسك، خلفه يوجد مقاطعة دنيبرو.
فهل ستتمكن القوات الروسية من استعادة كامل المنطقة والعودة إلى دنيبرو؟ سؤال مفتوح. أم يكون قول ستقوم القوات الأوكرانية بإحراز مزيد من التقدم؟ هذا ما يجب مراقبته. وفيما يتعلق بالعمليات التي تجري في جبهة أوريخيف، فإلى الغرب القوات الروسية بعد أن كانت قد حسنت من سيطرتها في الشهر الفائت وبدأت بالتقدم نحو الجبهة الغربية، ها هي اليوم تتقدم أكثر نحو نوفا أندرييفكا ونوفا بافليفكا. التقدم الروسي كان على كامل هذه المساحة باللون الزهري كما تظهر أمامكم. كما تشاهدون هذا التقدم هو بعمق 2.13 كيلومتر وبعرض نحو 2.5 كيلومتر. الجيش الروسي يتحرك هنا على طول الطريق الرئيسي الموجود في هذا الاتجاه. واليوم ماذا لدينا؟ لدينا قوات أوكرانية تحاول شن هجمات مضادة وإبعاد الجيش الروسي عن مدينة أوريخيف، فيما الوحدات الروسية تحاول الضغط في الجبهة الغربية، وتحاول القوات الروسية أيضا الضغط من الجهة الجنوبية، وفي نفس الوقت تعمل على تأمين المنطقة الموجودة هنا والمنطقة الموجودة في المحيط. لذلك نحن اليوم أمام معركة واسعة لا تقتصر فقط على المدينة، بل هناك نقاط اشتباك كثيرة في كامل هذا القطاع. يعني يحاول كلا الطرفين تأمين المناطق الموجودة هنا والضغط باتجاه الطرف الآخر. لذلك أقول لحضرتكم دوما لا إن تقيموا أي معركة على أساس أنها بلدة واحدة أو مدينة واحدة، هناك قطاع مرتبط بشكل كبير فيها. فهي يعني القوات العسكرية لأي من الطرفين تستمد يعني ذخيرتها، قوتها، تخطيطها، تركيزها، ممكن قول الأسلحة وغيره من هذا القطاع، وهو بدوره أيضا يؤثر بشكل أكبر على القطاعات الأخرى الموجودة في المحيط. لذلك اليوم الجبهة لا تزال كما هي مع تقدم روسي في هذه المنطقة. أما على صعيد العمليات في اتجاهات أخرى، ففي جبهة المنطقة الموجودة هنا في كراماتورسك الجيش الروسي تمكن من توسيع سيطرته شمال ماركوفي. سيطر على هذه المساحة باللون الزهري. كما تشاهدون هذا التقدم الروسي كان بعمق نحو 1.25 كيلومتر بامتداد 1.77 كيلومتر على طول المنطقة. هنا الوحدات الروسية تعمل على تأمين الخط الدفاعي الموجود هنا، السيطرة عليه، ويمكن قوله محاولة إبعاد القوات الأوكرانية عن المنطقة هنا. دعوني أذكركم بأهمية هذا الطريق. هذا الطريق يؤدي إلى كراماتورسك من هذا المدخل، فيما القوات الروسية تعمل أيضا بهذا الاتجاه وتبعد نحو 4 كيلومترات. لذلك نحن اليوم أمام سلسلة من العمليات الروسية من عدة اتجاهات نحو مدينة كراماتورسك، إضافة إلى الفرص التي يوفرها هذا الضغط على طول الطريق باتجاه درشكيفكا، دون أن ننسى العمليات الروسية المستمرة في هذا القطاع إلى هذه الجهة وإلى هذه الجهة. أما في خاركيف، هنا كانت القوات الروسية قد تقدمت في اتجاهين. الأول، استطاعت القوات الروسية الدخول إلى بلدة فاسيليفكا. الروس سيطروا على هذه المساحة الموجودة هنا باللون الزهري. هذا التقدم بلغ 460 مترا بامتداد نحو أقل من 1.5 كيلومتر. هذا أولا. الوحدات الروسية الموجودة في الطرف الآخر باتت تبعد عن بعضها البعض 12 كيلومترا، حيث تحاول تطويق المجموعة الأوكرانية الموجودة في هذا القطاع ككل. وطبعا يبقى السؤال، هل ستستطيع القوات الروسية السيطرة وتطويق المنطقة هنا؟ علينا الانتظار. التقدم الآخر للجيش الروسي كان في محيط فوديان باتجاه دوفزانكا. التقدم الروسي أيضا كان باتجاه شورني. سيطر الروس على كامل هذه المساحة كما تشاهدون، منطقة بامتداد 3 كيلومترات تقريبا بعرض 2.25 كيلومتر. إن كنتم تلاحظون أيضا باتجاه فيلخوفاتكا التقدم على أطرافها، وربما قد تسعى القوات الروسية لتطويق المنطقة أو الضغط أو قطع الإمدادات عن المنطقة. هذا طبعا هي بلدة نوعا ما كبيرة ليست بقرية، والقوات الروسية تعمل باتجاه هذه المناطق ككل في آن واحد معا بالتزامن مع عمليات مستمرة في المنطقة المحيطة. وما أشرت إليه في وقت سابق، قلت لكم أن الجيش الروسي يسعى إلى السيطرة على المنطقة الموجودة هنا على طول الطريق، والنهر الموجود في هذا الاتجاه عند الخط الأزرق، والطريق عند هذا الخط الأصفر،
السيطرة عليهما وفي محيطهما. لذلك عمليات التوسع الروسية مستمرة في محاولة للضغط على الجيش الأوكراني، وكي لا يكون هناك أي اختراقات أوكرانية سابقا في حال استطاع الروس تطويق المجموعات الأوكرانية. أحبائي، هذا كان كل شيء حتى ساعات الصباح. أي جديد سوافقكم به لاحقا. أعود وأتمنى من حضرتكم دعم القناة، مشاركة الفيديوهات بشكل مكثف ليستفيد الأصدقاء. شكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.